فاش كنهضروا على عمالقة الأغنية المغربية الأصيلة صعيب ما نوقفوش عند اسم كبير بحال إبراهيم العالمي. ولد في الدار البيضاء سنة 1930، ومن الأربعينيات بدا الرحلة ديالته مع العود والغناء، وكان كيغني أعمال محمد عبد الوهاب وأم كلثوم قبل ما يلتحق بجيل رواد الأغنية المغربية ويصنع لنفسه أسلوب خاص. ما كانش غير مطرب، كان زجال وملحن، كيكتب وكيلحن أغانيه، وحتى أغاني فنانين آخرين من بينهم إسماعيل أحمد. وفي سنة 1957 خرجت وحدة من أشهر الروائع ديالو، محلى إفران ومحلى جمالو، أغنية اللي خلدات جمال الطبيعة المغربية في ذاكرة أجيال. وفي سنة 1967 تولى قيادة جوق الإذاعة، واستمر في العطاء الفني حتى لنهاية الثمانينات. ومن دوب يا قلبي دوب، يلي صورتك بين عينيا، وخليني بعيد، وغيرها، بقى إبراهيم العالمي واحد من الأصوات اللي كتختصر أصالة وجمال الموسيقى المغربية. رحم الله الفنان إبراهيم العالمي، الصوت رحل ولكن الفن ديالو مازال حي.